السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي mes recettes et astuces. اليوم ان شاء الله حنديرو كيف كيف la pâte à filo maison. انا ما درت déjà البقلاوه ب la pâte à filo، بصح هذاك c'était industriel، mais اليوم حندير لكم la pâte à filo بصح منزليه، يعني وتخرج تصلح لكم كيما الاخرى، يعني بالك خير منها كامل parce que هذه fait maison. Voilà واش نسحقو. عندي هنايا 500 غرام فرينه، donc 500 grammes farine. عندي هنايا 3 مغارف زيت، 3 cuillères à soupe huile، يعني végétale normale، يعني 3 مغارف زيت تاع ماكله. عندي حبه بيض، un œuf. عندي هنا مايزينا bien sûr باش نحلو الورق تاعنا. عندي هنايا حنستعمل مغرفه صغيرة تاع قارص، يعني une cuillère à café تاع citron. نسحق شوية ملح وشوية مزهر. Donc انا هنايا نبدا في هذا، الفرينة تاعي راهي هنا. هنا لازم لكم liquide، يعني المواد السائلة تكون نص المواد يعني sec، يعني فرينه. يعني لا استعملتوا 500 فرينه، استعملوا 250 مليلتر المواد السائله، يعني فيها البيض، فيها المازهر، فيها الزيت، وفيها القارص. Voilà، donc هنايا déjà راني درت شوية ماء، ما درتش 250. هنايا راهي عندي، ولازم الماء يكون بارد، يعني يكون glacé. انا خرجته من الفريجيدار، ما بارد bien sûr. Donc عندي هنايا الحبة تاع البيض، donc نعصر لها شوية قارص، يعني القارص مليح يخليها ثاني croustillante، en même temps تستحفظوا عليها مليح، يعني تشد لكم. Donc واحد نص حبه، نص مغرفه pardon تاع une cuillère تاع à café تاع ال citron. هنا ندير الزيت، en même temps ن vérifier يعني شحال مازال لي على 250، يعني لازمني 250. لهنا راني قريب نحقق، قالي غير شويه، ندير شوية مزهر برك، ندير المغرفه تاعي يعني تاع قهوة غير هكذا، ملح، ونكمل يعني بالمزهر. هنا نكمل غير شوية باش نغلق 250 هذيك ونخلط. Voilà، ندير لهنا، بسم الله. يعني ما بارد، نعاود، ما بارد ديروه، يعني خرجوه من الفريجيدار، انا زدت له des glaçons. بسم الله، هكذا، يعني ماهيش حتجيكم طرية بزاف وماهيش حتجيكم ناشفة بزاف، يعني في الوسط هكذا. نكون نخدمها في ال plan travail. يعني شوفوا كيفاش ولات طرية، شوفوا يعني تحسوا بلي ولات الاستيك، يعني بالضرب هذايا بالخبيط حتوليكم élastique. Donc انا دخلت لها الهواء مليح، شوفوا ماهيش تتلصق ولات lisse. شوفوا كيفاش ولات، يعني طرية ولات الاستيك، يعني هذا هو le but. انا هنايا نعاود نرجعها هنا ونخليها تريح كاش 10 minutes ولا 15 minutes. Voilà، ارتاحت لي العجينة وخليتها ريحت شوية. شوفوا شحال راهي طرية، يعني صدقوني راهي روعه. نكروليوها parce que حنقطعوها des boules. انا واش ندير هنايا، je coupe en deux هكذا، سي ديرون كيف كيف comme انا ال plan travail. كتشوفوا ال plan travail يعني هكذا، انا مانيش حنكبرهم بزاف les boules هذوك. الا عندكم نتوما l'espace ديروهم كبار، ولا عندكم l'espace صغير كيما حالتي donc ديروهم صغار وشنو كيف كيف. Donc سيو، donc هذه je vais la couper en deux، تجيني سهلة هكذا. Donc كبروهم هكذا غير هكذا. Voilà، كويرات كويرات برك، هما بانوا لي شوية صغار، استني نشوف، لازم يكونوا كيف كيف، يعني باش كتحلوهم يجوكم كيف كيف، ما لازمش تجيك واحد صغيرة وحده كبيرة. درت les boules تاوعي. Voilà, انا قطعوا لي 12 حبه. Donc نغطيهم avec un film alimentaire باش ما تيبسيش la pâte. نخليهم يريحوا واحد 10 دقائق برك ونولي ليهم من بعد. Voilà, ريحت لي العجينه. نبداو بسم الله. نغطسها كيما راكم تشوفوا، نديرها قبل. واش غندير؟ انا حنحلها carré، معناتها نسقمها carré، لازمش نديرها مدوره. كيما حبيتو نتوما، تحبوا ديروها carré ديروها مدوره، كيما حبيتو. المهم الشكل في الاول هو اللي يحدد لكم، soit ديروها مدوره soit ديروها carré. يعني حلوها هكذا لكم هكذا. Voilà, donc حليت هذوك الستة تاوعي. ما تنساوش في chaque fois la maïzena بيناتهم، ما تنساوش، لازم باش ما يسقلكمش. هذه هي الصح، parce que من بعد في la fin نفضوها هكذا كيف كيف. راني حليتها carré كيما راكم تشوفوا نتوما ثاني كيف كيف نفس الطريقه. يعني سيو عدلوها باش تجيكم سوا سوا هكذا، même بيديكم، يعني تقدروا تيتيليزيو بيديكم bien sûr. نكسلوها et en même temps المايزينا لازم، voilà، parce que دوك نحلوها. هذه carré تقدروا تخدموا بها البقلاوه، راني درت لكم une vidéo تقدروا تسيو بها البقلاوه، يعني عادي. هذه هي البقلاوه، هذه هي la pâte à filo. الاخرى c'est industriel وهذه هي maison، وهذه تجيكم بنينه على الاخرى، ما تجيكمش ناشفه. الاخرى بنينه بصح هذه تجيكم خير. باش تجي سهلة عندنا. يعني حلوة carré. نسي نوريكم maximum. Voilà, هكذا تشوفوا. وقبل ما تكبروا à chaque fois تحلوا شوية vérifiez، parce que ماشي من بعد يلصقوا لكم. À chaque fois ديروا، ماشي حتى تكملوا كلش، يعني باش تنجحوا فيها، parce que الا لصقوا لكم c'est trop tard. Voilà, maintenant اي donc نحل منا فوق. Je pense زوج. لان هذا واش نسحق. واش راح ندير؟ هديه نخليها هكذا parce que السنيوه تاعي كبيرة قد هديه. واش راح نخلي دوكا؟ نغلفوها، نوريكم طريقه التغليف تاعها parce que وشوفوا كيفاش جات مرقه، يعني باش برك نوري لكم. شوفوا هايديك هاهي، هامليك les sous-couches. اللي كاين من تحت. Voilà، دوك انا واش ندير؟ دوك نوريكم طريقه الاحتفاظ بها، parce que انا حنستعملها toute façon، راني حندير بها شحال من حاجه، يعني ماشي غير البقلاوه. نوريكم طريقه. شوفوا، انا قطعت هذا، c'est papier cuisson، يعني y a pas mieux، خمس ساشيات. وديروا papier cuisson هكذا، ديروه في النص، النص تاع ال carré تاعكم، ورفدوا الاخر تاعكم هكذا كيما راكم تشوفوا. يعني حاولوا نقصوا شوية هذيك المايزينا، شويه، ماشي حاجه، parce que لازم لنا المايزينا. نديرو من تحت هكذا، ها في النص كيما راكم تشوفوا، درت ça في النص هكذا، وهذاك النص التحتاني حنديروه تحت الكاغط، يعني يتغطاو في زوج هكذا. نسيي ننفض زياده. Voilà، كما راكم تشوفوا هكذا. Voilà، donc هكذا، donc هكذا انا نسحق، مازال نزيد نسحق ال plan travail، c'est pour ça ما حبيتش نقية من la maïzena. Donc كيما راكم تشوفوا هكذا هكذايا، لازم هادو يتغطاو. Donc انا نزيد ندير لها، نلويهم. ما لازمش الندى تاع l'humidité تاع الفريجيدير تقيسها، faut pas تقيسها لكم كامل. Voilà، نديرها في un film alimentaire، يعني نفس الطريقة بالنسبة لل deuxième، يعني les six boules اللي قعدونا، ستة كويرات هذوك، وندير نفس الطريقه. انا وريت لكم وحده يعني برك باش نكملوا، parce que من بعد نكمل انا الاخرين. Voilà، كملوا هكذا، حطوا الاخرى تاعكم هنا et on va استنى، voilà، rouler هكذا مش حتكون معرضه لل humidité. هذيك اللي تتباع كي شفتوها تجي مغلوقه، ما كاش كاع الهواء ما يدخلهاش، خاصها تقعد هكاك. يعني نفس الطريقة هذه نسيو نغموها. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا، voilà، هكذا نديروها في الثلاجة وتجبدوها الوقت اللي سحقيتو، ولا حبيتو تكونجليوها تقدروا تكونجليوها، يعني تكونجلا facilement هذه. Voilà، donc انا نكمل la suite تاعي من بعدا. المهم هادوما قلت لكم ندير لكم 12 حبه، donc حلوا les 6 وحدهم et les 6 وحدهم. Voilà، donc كي نفس الطريقة الثانيه، يعني خبيتها كيما الاولى، يعني شفتوني كيفاش درتها. Donc كانت هذه الوصفة تاعنا اليوم تاع la pâte à filo maison، يعني ماشي industrielle، يعني préparation maison. نديرو بقلاوه المبرومه تاع العراق هذيك، يعني ديروا شحال من حاجة بها، يندار بها la pâte à filo. كاين بزاف، كاين ثاني اللي يستعملوها بصح ماشي هكا تنحل، نحلوها في la machine تاع البقلاوه. تقدروا ديروها ثاني la même pâte، تقدروا تحلوها في la machine تاع البقلاوه وديروها par exemple المشكله، تجيكم ثاني يعني مشكلة معروفة اللي في الوسط كاين اللوز ومن الفوق ومن التحت ديروا هاد la pâte filo مدورة وتنقشوها بالنقاش. يعني هذه هي يعني la pâte à filo maison. J'espère عجبتكم الوصفة تاني. ما تنساوش ديروا un j'aime وتابونيو ma chaîne mes recettes et astuces، وديروا تضغطوا على رنة الجرس، يعني باش يجيكم من جديد à chaque fois. نحاول la prochaine fois نستعمل هذه وندير لكم المبرومه ان شاء الله، هكذا باش نشوفوها كيفاش تجينا. نقول لكم تهلاو في روحكم et à la prochaine vidéo بحول الله. سلام.